مساء الخير بونسوار. نتوما هو الحب. هذا نحيدو له الصوت. سالي دوجا، شوشو، ابتسام، شيماء. باسكو دي فوا كيطلعوا بزاف الناس او ميم طون ما كنقدرش نقرا سميات كلشي اللي يدخلوا ميم طون. نايس لوك. Docteur Ahmed, je dois t'appeler. Je vais t'appeler demain. Je suis au courant, juste avant-hier. Je suis au courant et de tout cœur avec toi. Et je viens à l'instant de parler de toi, c'est pas possible. À l'instant même. Incroyable. J'espère que ça va un peu mieux. Mais je t'appelle demain. مساء النور عليكم، مساء الحب، مساء أي حاجة زوينة في الحياة، مساء التفاؤل، مساء لا بوزيتيفيتي ديما. الله يكبر بكم. Vous êtes magnifique. Merci pour tout l'amour que vous m'envoyez. Parce que je le sens. مساء الخير، كنتسناكم تجمعوا شويه. Salut, c'est la MKS, ma copine, ma nouvelle copine. Merci beaucoup حكيم الحسين، ربي يحفظك. Bonsoir Sophia, bonsoir Soum. انا جو تايم سوم. الله يكبر بكم. ميرسي بوكو. بلان ثيرابي حبيبه، واش اخبارك؟ نفيسه الزين، نفيسه ما كوبين. انا je vous aime. Tu es malade? Non, je suis juste bouleversée par كنتسناكم تجمعوا باش نعاود لكم. je suis très bouleversée. j'ai fait واحد la rencontre اليوم. j'ai fait واحد la découverte اليوم. فراسكم مازال ما بغيتش j'appréhende le moment du sommeil حيتاش غنعاود نتفكر داكشي اللي سمعت. Tu dois commencer à tourner des films, tu as de la gueule, merci. Ah, Youssef Afin. أي ميسيو تو حبيبي. ما هي في رأيك الشخص إذا صبحتي باردة في ردة الفعل معاه قدر يحسن من العلاقة؟ ما فهمتش السؤال. فراسكم أنا راه ما تحاولوش تعطوني أسئلة كومبليكي سو سوار، لأن راسي عامر، ومن غير راسي عامر قلت لكم جو سوي تري بولفيرسي. غنعاود لكم، كنتسناكم تجمعوا شويه. الله يكبر بكم. اللي عجبتو فيتو زوينه سيكو عويناتو زوينين. شوفوا البنات اللي كانوا خداو رونديفو مع دكتور ميكائيل غزافي مورات في باريس، البنات ديال فرنسا اللي خداو رونديفو مع دكتور ميكائيل غزافي مورات، راه وقع له مشكل في انستغرام ديالو. il a perdu tout le répertoire ديال البنات اللي خداو معاه رونديفو. دونك خاصكم تعاودوا تصيفطوا له ميساج في الصفحه ديالو باش ترجعوا تاخذوا لي رونديفو ديالكم. ابري خصني نديرها اون ستوري. ملي كيتفرجوا فيا الناس اللي في باريس وكانوا واخدين رونديفو مع دكتور غزافيي سبيسياليست دو لا ميديسين استيتيك سون شيروجي اللي صوبت عنده وجهي اللي قديت عنده الفرصاده، راه تمحاولوا طو لي رونديفو اللي كان واخد في التليفون ديالو. دونك عاودوا صيفطوا له في الصفحه ديالو د انستغرام ان رابيل ديال سكي ايتي بريفو ولا لو رونديفو اللي دات اللي كانوا عندكم معاه. داكوغ؟ بصحتكم وبراحتكم البنات اللي ان شاء الله الامور تقاد. و باسكو لو ماياج ان بو برومييرمون ما كاينش اللي كيديروا في المغرب اللي انا شو تبارك الله عندنا كفاءات. وانا كنخدم مع ان كابيني هنايا في كازا اللي كيدير فيلر بوتوكس ايتو. مي بالنسبه لو ماياج سي توت اون اوتر هيستوار. بدل الكابيني اللي كنخدم معاه هنا في كازا كو جو ريكوموند راه كيقادو حتى لو ني جو بونس بلو فيلر جو بونس. ستادير اللي نيفها عريض وبغات تجمعو شويه راه كيتجمع، ماشي بالضروري تجمعيه بلا شيروجي. كيتجمع
كيتقاد كيتحسن بلا ما دوزي لا شيروجي. صحاب اللي عندهم لابوس ولا اللي عندهم العوجيه كيقدر يتقاد النيف غير بدي زانجيكسيون. الا عندهم لا بوينت شويه هابطه كتجمع غير بالخيط. دونك كاينين بصح بزاف ديال لي تكنيك ولاو كيتخدموا في لا ميديسين استيتيك سون شيروجي. بعدا ديال النيف كاينه في الكابينه اللي كنخدم معاهم. فوالا افيك لو فيلر اكزاكتومون. راه كيتجمع اللي بغات تنقد شويه النيف وتطلعو سي بوسيبل avec de la médecine esthétique sans passer par la chirurgie. اللي بغا لو كونتاكت ولا اللي بغا تجمع النويف ولا اللي بغا تقاد شي حاجه في الوجيه ولا سميتو كتصيفط لي ميساج في الخاص وافيك نيميرو التليفون ديالك والاسيستانت تعيط لك وتكلف بك. فوالا تعطيك لي بري كلشي دي ديتاي. مي بالنسبه اللي بغاو لو ماياج كيف قلت لكم سي با لو تكساس سي توتالمون ديفيرون. فيزات وي سي اون اوتر سي اوتر شوز. اللي بغى يعرف شنو هو لو ماياج يدخل للصفحه ديالي غتهبطوا غتلقاو لا فيديو ديال الدكتور غزافيي كيشرح شنو هو لو ماياج. فيغوريفو كو لو ماياج راه كيدار لاي بلاصه فيها ان ريلاشمون، في اي بلاصه ما بقاتش خدامه فيها ماده الكولاجين مزيان. داكور مي كيجي زوين لي ريزولطا كيجيو زوينين بالنسبه للوجه. كاين اللي كيدير لي بغا كاين اللي كيدير الكرش مي سي تري كومبليكي. ما اكسبليكي سيتي بوكو بلو كومبليكي. دونك فوالا بالنسبه للوجه جو سوي لا بور فو. صيفط بريفي والو عاودي صيفطي لي راه كيوصلوني الملايين د المئات د الميساج باغ جور. صعيب نقرا كلشي. moi aussi mon nez mais انا غنبوستها قبل ما نعس ديال الحزب ديالنا. quand vous vous faites du bien ملي كتهلاي في راسك ça te fait du bien. تهلاو في راسكم بخشي بسكون كده الله يكبر بكم. زوين الواحد يقابل راسو ويقابل زينو طافو ان بو ديفيرونت. حلقي راكي انا راجي مشكل في الحلق ديالي و فو روندي با كونت. الناس اللي كيعرفوني من زمان الحبال الصوتيه ديالي واكلين الدق. وهذه دعوه دعاتها في امي شحال هادي في قديم الزمان ومع الجهد ديال الصغر وديال التصاره وديال بنت الفشوش. ملي كنت خاصم مع اختي ولا ملي كنت خاصم مع شي حد في الدار كنغوت ومكنسكت كتقول لي يا ماما سيري الله يعطيك البحه سيري الله يعطيك البحه فيما تجي تدوي توحليها مع الكحبه. قسما بالله فيما كنبغي نتغاوت كنبدا نكحب كيضرني حلقي حتى كنسكت حتى كندير بالناقص كنولي واحله غير في الضران ديال حلقي. اذا ملي كنهضر بزاف سي جو باس لا جورني ا بارلي بزاف كيمشي لي الحق وكيضرني ودابا جي مال على غورج. قسما بالله عالي الضرافات عالي الغزال عالي ان شاء الله غير تحلوا المشاكل ديال الكوفيد وغادي نعطيكم ان بلان مع عالي qui peut préparer pour vous vos voyages. انا عاوني في الفواياج ديال بونتا كانا قال لي ها فين تمشي هاش ديري هاش ما ديريش هادي بلا ما ديريها هاد لاكتيفيتي شريها ضروري ما ديريها. بحال قبل ما نمشي لشي بلاد قد معايا لي ديتاي كاملين ها شحال تصرفي عندك تقول بي راه كتوقع هادي وهاد البلاصه ديالها لي دونجوروز ما تمشيش ليها وسير واعر هاد الوليد. ديري دو ميل دو جينجامبر وي داكور. ليلى العمراني مون امي بسيكولوج غزاله راكونت ماي وانا غنعاود لكم بلاتيو ما يعاونيني ننسى. شوفوا اونكور اون فوا انا كتعجبني ليلى كتقول لي ماياتون حبيبه. il faut apprendre. انا رايي الا ساليتي واحد العلاقه وبقيتي مضاربه مع نفسك ديال باش تنسيه ما غتنسيهش لاننا ما كنساوش لي زامور ديالنا. واحد الانسان حبيتيه ما يمكنش لك في عام تنسيه وما تنتظريش من انك غتنسيه غيبقى عايش معاك في اون بارتي دون طون كور.
il y a un moment où tu détestes ديك la personne parce qu'elle t'a fait du mal. انا كنعطيكم سولون المنطلق اللي كنحس به انا. ملي كتفارقي مع شي حد avec tout l'amour que tu as pour lui ou jamais داك الشيء اللي داز بيناتكم اللي كرهك فيه غتبقاي تبغيه d'une manière ou d'une autre. غتجي ديك المده و tu vas le détester, tu vas le maudire, tu vas te maudire, غتكرهي راسك تلمو كتحبيه او تلمو كتكرهيه. خاص واحد الوقت تعطي راسك الراحه، ولكن في داك الوقت خاصك تخدمي على لا غيغيزون ديالك. انا نعاود نقولها لكم، اليوغا ما سوفي. انا كنت غنتسطى بلا ديسيبسيون دون هيستوار دامور، بالحرقه ديال اون هيستوار دامور. بلا ما ندخل في لي ديتاي، لو يوغا ما سوفي. كنت كندير 2 كور بار جور فواحد لمده شهر. بعدا فراسكم جيت تيسيل كيا في جا عندي الولد اللي في الاداره قال لي فراسك انتي وواحد الراجل هما اللي دايرين لو بلو غران نومبر دو كور باسكو سي اون ابليكاسيون سيتادير دابا غديري لو كور ديال الوحده ولا لو كور ديال 7 كتبلوكي بلاصتك. دونك بيان سور عندهم كيعرفوا شحال من كور درتي. انا خلصت لي العام، خلصت ان فول باس ندير لو نومبر دو كور اللي بغيت. مع هذيك الجعره كنقول سوا جو في ندخل واحد لاكتيفيتي اللي غتريحني، لا ميديتاسيون، لو يوغا، لو بيكرام هذاك اللي كيدار في بحال ان تيب دو بحال ان سونا. كنسالي لو كور. كاين اللي كتلقى ضايع، الرجال بعدا كانوا ضايات تحت منهم، لو كان ما يديروش الفاط كنقول لك ضايات ديال العرق. كتحيدي داك السموم، ماشي غير السموم الجسديه، السم اللي تسممتي في الروح ديالك، لان كاينين علاقات كيسمموا لك روحك. كيسمم ماشي غير بيان سور الا تسمم لك روحك الجسد ديالك كيتسمم، كضربها بكونسير ملي كديري 42 عام. هادشي نتوما عارفينو، خاصكم تعرفوه. الله يعطيكم الستر. ما تستهنوش بلي ديسيبسيون اموروز، ça peut vous tuer, ça allait me tuer. وعاد جا مع تران ديال لي ديسيبسيون اموروز هاد الاخرى هادي. عرفتي كانت هذاك لو كاو ديال ملي كتكوني لاعبه شي لعب ديال الكترونيك وداك كيجي كيدير بالبلاق باق يقتلو كيلوحو في سميتو راوند 1. سالو جيهان حبيبه. داكشي اللي كان وقع وانا كنت جمعت بزاف ولي زيموسيون ديالي كنت كنبقى نسد وكنشطح كنخدم الشطح كان كيعاوني بزاف على انني كنسي، ولكن ما كنتش كنبرا. وتي دابا انا ما بارياش، ولكن اليوغا وهذوك لي سيونس دو ميديتاسيون اللي كنت كندير اي لا دونس، هاد الباك كامل عاوني باش جي ديباسي. وديال هي انا ما مسامحاش، ولكن بعدا مهم الله يسامح. واخا انا او فون دو مازال ما سمحتش وما مستعداش مازال نسامح، واخا كيقول لك لو باردون اي لو شومان فيغ لا غيريزون. اوكي لا بيان سور اوتيوغا. شوف درت جميع انواع اليوغا اللي يدخلوا لكم في راسكم. ما كاينش شي يوغا كدار. انا جو سوي جيتي شي اوم يوغا اي جيم اوم يوغا، سي ان سونتر كي اكسبسيونيل. j'ai fait même du yoga sur le paddle. C'est exceptionnel. Quand tu perds l'équilibre, bah, tu tombes dans l'eau. Quand tu as envie de te demander, c'est exceptionnel. Qui diront les paddles ou qui te la piscine bien sûr, le centre. Et c'était des moments de rire, c'était des moments de concentration, d'équilibre. C'est extraordinaire. Et voilà. المهم سيري صلي كل ودابا وانتي مالك نصلي. انا كنهضر دابا على اليوغا، اش دواك معايا في الصلاه وباس. راه خاصكم ترباو واحد شويه، تعرفي بان اون فوا غتبداي تهضري معايا على تطبيق الديانه ديالي راك خرجتي، راك دخلتي ليا في ما ليبرتي، تعديتي حدودك. يعني دابا نقدر كاع نعايرك نسبك من حقي لانك دخلتي معايا في ما ليبرتي بيرسونيل، ماشي من حقك. C'est bizarre, vous êtes vraiment bizarre. ما عرفتش امتى غتفهموا بان احنا داويين عليها واحد الحاجه سميتها حريه فرديه. لا براتيك ريليجيوز ديالي لا تهمك ولا تخصك وماشي شغلك. واش انا عمري ما نقدر نتخيل نتلاقى بواحد الانسان ونسولو ما هي ديانه، واش كتصلي بعدا. سي غراف. De quel droit je vais oser parler avec quelqu'un de sa pratique religieuse?
من انتم دابا؟ نتوما من نوع الناس اللي غتعبريني باش واش كنصلي ولا ما كنصليش. الا كنت كنصلي دونك صافي بيان، لا الله يعمرها دار كتصلي الصلاه نبيع عليها. جو بوتر كنصلي وكنبان لك شاده صليتي ومتخشعه وانا اكبر بنت الحرام في العالم ومنهم عدد باقين كتغرروا، باقي كيغركم المظهر ديال لا براتيك هو دي جوز في بنادم، باقين كتغروا، باقين كتيقوا. يا سلام يا سلام. واللي قالت لي سيري تصلي طفي اللايف وسيري تصلي انتي نيت داخله جالسه كتفرجي فيا، ماشي ضيع الوقت انك كتفرجي فيا ومخليه الصلاه. ما هي واش كاين قانون كيحمي المراه من الاغتصاب الزوجي؟ طلقي، سيري طلقي، راه القانون عاطيك الحق انك تطلقي يا صاحبتي. راجلك كيشدك بزز منك ما الا بالو دغوا، ولكن سي تو تلاس الي انت مسؤوله. الا ما وضعتيش انت حد لهذا المشكل، الا انت مسؤوله على هذا المشكل. عارفه بانه سوني با فاسيل انك توضعي حد للزواج ديالك اللي ما عاجبكش، عارفه بانه صعيب انك في واحد المجتمع غتقولي لهم راجلي كيغتصبوني، غيضحكوا عليك، نصف عائلتك غيضحكوا عليك، غيقول لك ويلي راجلك غتصب شنو جبرك من التراويلي. ما غيفهموش بانك tu n'as plus envie de lui et tu es limite obligé de le faire. ولكن انا حاسه بك، ما انت مسؤوله على هذا الموضوع، tu dois arrêter ça. القانون ما قالش لك اختي بانك صبري والا ما عجبكش الحال المدونه الجديده كتعطيك الحق انك تهزي صاكك صباطك صندالتك وتمشي تلقي راسك بيدك. داك علاش كنقول لكم كونوا خدامات، يكون عندكم الصالير ملي كيكون جيبك عامر ما كيخلعكش حكم المجتمع، لان حتى حد ما كيصرف عليك وحتى حد ما غادي يكري لك الدار ولا غيشري لك ولا غيعطيك القفه باش تاكلي وباش تشربي، وحتى حد ما كيعطيك الاكسجين. الا كنتي عايشه في واحد البيت ما كتحمليش فيه راجلك وكتحسي براسك باش تقولي على راجلك كيغتصبك سي كو سي تري غراف. يعني الي طون داريتي، جا الوقت انك تحبسي. ما يمكنش لك تصبري على الاغتصاب، الا سكتي عليه ما تبقايش تبكي بزاف، ما تعاوديش تقولها جمر. هادشي الا خرجتي معاه فمك، سمعي ليا، الا خرجتي معاه فمك راجلك كيغتصبني، الا جيتي قلتيها ليا مره وكتكبنت الناس راه محكمه، ما انتيش مجبره انك تصبري على هادشي، وما درتيهاش ما تجيش تعاودي تقولها لي مره اخرى. الحل عندك في يدك، غيبقى لك انك وي داكور نو في سا دون 2 مينوت 1 مينوت. عند راك في واحد البلاد كيتسمى اغتصاب الا بزز عليك. اكيد شوفي الا تبزز عليك ان اكت سيكسويل تسمى اغتصاب. واخا انايا ميم لي زامي ماشي لي زامي دي كونيسونس رجال قال لك نو سو ني با اغتصاب. جو كوني دي زوم قالوا لي كتخربقي لي لايف ديالك، لا ماشي اغتصاب، لا شديتيني بزز سميتها اغتصاب. صافي عندها كلمه واحده ما عندهاش جوج كلمات، زعما بغيت نقول لك جوج كلمات ولكن لا سميتها اغتصاب. بغيف ديري الحل لراسك. اون توجور لو شوا، عندك ديما الاختيار، يا تصبري وتسكتي وتبقاي تاكلي واحد الساندويتش ما كتحمليش تاكلي، ولا تو اريت. وانا جو سي سكو سي. انا بعدا انا نعطيكم اعتراف، انا ملي كان علاش قلت لي انا مطلقه ياك، انا غير اون فوا كنحس براسي جي با اونفي دو مون ماري وما فياش وغيولي لاكت سيكسويل واجب زوجي، انا غير كنحس به واجب كنولي باغا نطلق. كتسمعيش كنقول الا طار الحب وليت كنحس بانني كنأدي واجب، اختي ما كنأديش الواجب حتى حاجه ما كتبزز عليا اونكور موان في الجسد ديالي. اذا ما بغيتش والله لا شمني، الا هي لا. دونك كون جيماجين بان حق سميتك مزوجه خاصك تعطيه حقوقه وانا ما فياش وما بغيتش
سي تيريبل. واجب راه حتى في الجسد ديالك ما غيكونش واحد الاستجابه من من سميتها سميتو هذاك بالعربيه الفصحى. انتم مش كيقولوا ليه؟ انتم مش كيقولوا لهداك؟ لو بوندونتيف من لو كونطوار دارجون. ديك كتبي لو كونطوار دارجون سور انستغرام وبصحتك وبراحتك، سي با شير، سي النقره هادي. سميتو هذاك، حتى هذاك ما غيتجاوبش. يوغا با دو يوغا با دو sécrétion qui va permettre un acte sexuel agréable. صوفيت القضيه لبنى جي صافا، قديت شويه حتى العضو الانثوي ديالك ما غيكونش فيه تجاوب، وما غاديش تكون فيه واحد شنو هي لا سيكريسيون. شكرا الجهاز التناسلي ديالك. مجتهدين كلشي كيكتب. حتى سميتو ديالك غيضرك، ما يمكنش باسكو ما مستعداش بسيكولوجيكمون. il n'y aura pas de sécrétion vaginale qui va permettre un acte sexuel agréable. donc oui ما بغيتيش انا راه ما كنتخيلش شنو هي بزز مني، راه ما كايناش هادي بزز مني. ديري لي خاطر ونديرش خاطرك اخويا. افرازات مهبليه، ميرسي تصفيقات كريفه هدى، شكرا. حتى الافرازات المهبليه اللي كتخلي الجماع لذيذ ما غيكونوش. بلاش، ما بغيتش، بلاش. كيجيو دي بيريود، شوفوا بلاتي باش نقادوا الامور ما نتسماش كتلصقوا ليا ثاني شي حاجه ما كايناش. كيجيو دي بيريود شي لي فام بحال ليفير ولا لي زورمون كيكونوا مرونين، و لا ليبيدو كتكون عندك ناقص 120، وهادشي انا كنعرفو. حتى الرجاله خاصهم يكونوا متفاهمين شويه. جاتك المراه ما راشقاش ليها، عندها ستريس في الخدمه، ولادكم مخرجين لها العقل، امك مخرجه لها العقل، اختك صيفطات لها السم في الصباح، tu crois que بالليل elle aura envie؟ l'envie n'est pas là. وعاد سورتو الا كنتي من نوع الدري البلدي، ما كاين لا كلمه زوينه، لا حنان، لا موده، لا وريضات، لا نوض نتصاوب العشاء، لا ان بتي ماساج فيا ما شيري جو ماس لي بيي، لي بيزو لي كالان، لا اون بلوس دو سا ديجا هي مقوده على الحياه ومدوزه اون سيمين و ان موا ديزاغرياب، وانت باغي حقوقك. ما هذا الظلم يا اخي؟ صبر صاحبي، صبر صاحبي، وخدم لها على المورال ديالها وكلها عقلها وسوا جونتي وحنين. تولي هي باغا اكثر من داكشي اللي انت كتخيل. الشهر كله ولا النهار كله ولا السيمانه كلها ولو ستريس وعالم بها غير سيدي ربي، وجا انت بالليل ودير ديك كلنا عارفين انت ناعس انت كتخمي في الهم الغد اللي كيجي كيدير لك. وهادي شي غير هاد لو جيست بوحدو في حد ذاته اغتصاب. شي غير هاد الاحساس ديال نتيا راه ما عرفتي شنو ناعسه حدا غير بزز، انت باغا تنعسي في الصالون حتى النفس ديالو ماشي ما مسحش ملاش، هو انت ما مستحملاش راسك بعدا بداكشي اللي كدوزي، بداكشي اللي دايز عليك، وما واخا تعاودي ليه ما غيفهمكش وما عاطيكش كاع لوكازيون تعاودي ليه، وهو ما مخليك فين تهضري. وسورتو الا كان شي مشكل مع الخدمه ولا شي مشكل مع ما tu vas pas venir l'embêter déjà. واحد البنات تعرفوا كنحسوا حتموتي يا سعديه. سي لا فيريتي والله حتى بصح. البنات اللي مزوجين وتقولوا لي ما عشتوهاش نعرفكم كذابات. خويا المغربي انت معول على سو سوار لو سوار باغي تنشط، خويا جيب في يديك شي
شي بواطه ديال الحلوى، جيب معاك شي ورده اون غوز ودخلوا بارفوما. المهم صيفط لي دي ميساج وانا غنحشم على عراضي وبيسه من هنا شي امين والو. الدنيا صعيبه وولادكم قباح ورايان فيه السخانه والحلاق مبيضين وغير هادي ختو وانتي عارفه بان ختو السيمانه الجايه غتمرض لك. هادو دوك كيضربوا الترويحه مورا الاخرى اللي كنتو والدين ثلاثه بيا. اي تو بونس كيل ا انفي دو كالكو شوز وحد غدير لك وبدات تنهد سورتو الا ملي كتهديك شي سيمانه او جو سي كيبدا يدور وهو كيدير وانتي كتحسي بتانيب الضمير كتزيدي ديبريمي اونكور بلوس كتبردي الحر في الماكله هي كتغلاضي او ما كتبقايش تنهلي سي اوغيبل. سمحوا لي غندير نضاضر لان كيضروني عيني. الله الله ينجي بسم الرحمن الرحيم. سي اوغيبل من يدعمكم باسكو الرجال سي ميكانيك شي زو. راجل ماشي بالضروري يكون كيحبك لا ماشي بالضروره يكون الحب ويكون لي زيتوال ويكون لي كاريس وداك الشيء وما الطاقه مارش مستعد ما عندوش مشكل. هادشي ملي كيكون عنده كفاءه جنسيه معتدله الى سميتو جو معتدل الى شبه معتدل. المهم دولك كيكون عندك زوج عنده كفاءة جنسية معتدلة إلى شبه معتدلة راه هادشي اللي تابعنا هادشي اللي كنعيشو. اما دوك صحاب مرة في الشهر هانية سباغراف كيصبر كينسى الموضوع. واما صحاب اللي عنده صاحبته داك حتى هو ماشي مشكل. ولكن الدراري اللي كيكون المهم معقول ما فيه ما يخون ما عندوش الفلوس باش يخون ما عندوش الجيب باش يخون جي داك معتدل الى قليل زوجها عايش الى قليل on s'amuse beaucoup. Vous êtes trop drôle تنتوما. Je vous aime والله je vous aime. غنموت بالضحك انا كنموت بالضحك. دونك اختي المغتصبه في بيت الزوجيه مبقاش عجبك الحال وبالك داكشي ماشي هو هذاك المحكم تانا نفيسه قلت لي طيرتي لي الناس مع زخات مطريه زخات مطريه واعره قال لي امين شحال زوينه نضربك سكسو نتفرج فيك. بصحتك انا ما كليتوش هاد الجمع بقى فيه الحال الصراحه حتى السيمانه الجايه وناكل. نوفي ساعه تصاوبي لي كسكسو نهار السيمانه الجايه. اش كتعني الحركه اللي درتي ما فهمناش. اذا انت باقا قاصر خرجي ما تبقيش متبعه اللايف ديالي. شوفوا هاد زخات مطاريه راه ما غيفهموها غير المتزوجات. او مون ديو كيضربك سكسو مع 12 الليل. خاص تكون عندك المعده ديال امين لايف. نفس الصراحه كندير هاد الجرائم كنضرب كسكسو مع 12 الليل. نقدر نضرب الرفيسه مع 4 الصباح بارده ديال الغدا. نقدر نضرب اللوبيا مع 3 الصباح ما عنديش حتى شي اشكال. والله لا دليله زخات بغيف والله لا جو زعم نبقى نقولها لكم. زخات راه عاديه هذا راكو سي فريدي هذا زخات راه عاديه
هذا داك المتمكن اللي كيكون باقي باش جاي باش داير، باقي عنده الجاد. خلى داك عقلتو داك الصحراوي ديال الميكرو تروطوار، قال لهم حنا الكحلين كيكون عندنا شويه لافونس. هذوك صحاب الزخات الرعديه. والمهم الوغ اش بغيت، داك الخسوف والكسوف هو ملي كيكون ناري. لو متبقوش تجبدوني في هاد المواضيع، صافي صافي، خلينا نسالي ونعاود لكم واش وقع لي اليوم باش نمشي نعس. ملي كنت شحال هادي راقصه كنخدم الليل كله، كنت مصاحبه مع واحد الفنان فواحد الحقبه تاريخيه من العمر ديالي، وانا عمري في رجلي ما كنت في رجلي عمري ما كنت حطيت رجلي في لي زاباطوار، ما كنتش كنعرف شنو هو الباطوار. وهذا اللي كنت مصاحبه معاه كنطيح سنانو في الليل. واش غنقول لكم، انا كنسالي مع الثلاثه وكيسالي مع الربعه، كيدوز كيهزني وكنمشيو ناكلو في الباطوار. وتماك فين تعلمت اكل الراس. عمري في حياتي ما كنت كليت الراس، وليت كنضرب الراس والمشوي مع 4 الصباح، مع 4:30 ل5 الصباح. وعرفتي وكان على قدو وكان كيعجبني. وعرفتي شنو كان، شوف الحب كي كان. ومني كيديني ناكل في الباطوار، كيديني واحد المحلابه اخرى كيشري ليا بتيبانه فيها كيريه ورايبي. هادشي ماشي الحب. حبيت واحد 3 شهور كنت كنموت عليه. عرفتي قداش وليت بسم الله عليا غلاضيت وكنشطح. المهم كناكل ونحرق ناكل. ماشي رجوله. فاش كنت راقصه. اما دابا لا، كنت راقصه ديال الضريب تماره. كاين فرق بين راقصه ديال تماره ديال كنخدم من 9:30 الليل ديال 3 الصباح، ومن بعد وليت راقصه ديال كنخدم غير الخميس والجمعه والسبت ولا الحد. المهم سواغي اون سوا اون ان باساج باغ سواغ. انا كنت كندير 6 سبعات لي باساج باغ سواغ. بوفي با ايماجيني سكو سي. عرفتي ديك البتي بان فواحد المحلبه حقيره. عرفتي كيشوف ديك الشوفه ديال بتحبيني يا هدى. ويلي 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 ويلي، كنت كنعشق الباطوار والبتي بانه فيها كيريه ورايبي. عرفتي كندخل الدار مع 6 الصباح، ما عرفتش واش، ما عرفتش، كنت كيحبني بحال هكا. كان كيبرهن لي على الحب ديالو بهذا الاسلوب. سيتي مانيفيك. باقا كنهضر معاه نسول عليه ويسول فيا. فين ما نطلق به كيضرب عليا بواحد التعنيقه، كيضربها ليا بواحد التعنيقه ماشي ديال تاع حراميات، ديال شتيمي بوكو فهمتي، ديال دوزنا اون هيستوار دامور زوينه، فريمون زوينه. والمهم بغيت نعاود لكم ما يعلم الحب البطواري. لا هذا ماشي الحب بلاتونيك. الحب بلاتونيك ديالي باقي غير هنا لهنا، وقلت لكم غيبقى بلاتونيك لاخر يوم في حياتي. اوكي، هذا الموضوع ما فيهش النقاش. ولكن كاين الاحبيبه الاخرى. كاين بزاف ديال الحبوبات، انواع ديال الحبوبات. تبارك الله قلبي كبير. بحال ولا تكوني دي معاك قصيتك تكسر ناموسيتك. انا من النوع اللي ناري شو نخلعكم. انا من النوع اللي ناكل من كوكوط، ما عنديش مشكل. كنغمس مع الكوكوط طنجره ناري. ونسيتكم عمركم كليتو شي تقليه بارده من مورا شي صواريه كتلقايها تعلكات Pourquoi vous vous êtes séparés? وليت ان بو ترو نقاره. وهو بدا المهم سانوم وفنان. المهم بديت كنعيق بالتحرميات ديالو وداكشي. قال ولا جاي كيتعطل عليا.
موالف كيجي مع 3 ولا يجي مع 4:30. كيجيني الجوع ما كناكلش مع الوقت ديالي اللي مفاهمين عليه. شي 2 مرات ما دانيش المحلبه وانا ندير قلت هذا، ولا كيدي المحلبه شي حد واحد اخر، شي وحده حتى هي كتبقى فايقه. بلاتي ما تقطعوش، خاصني نجاوب واحد الميساج لا، ولكن لا خليه. المهم الصباح انا جافي ان رونديفو فنان، ولكن واخا تبقاو تقلبوا حياتكم كامله امبوسيبل تعرفوا شكون. يستحيل. اولا هذا الفيلم قديم بزاف، ثانيا ما كانوش ديك الساعه ديك الحظيه بحال دابا الانستغرام والتليفونات، وما كنتش مشهوره، ما كنتش معروفه. واش كيعرفونا كيلكو بيرسون عارفين هاد ليستوار. امبوسيبل يجبدوه، امبوسيبل تعرفوه. يستحيل. اذا هذه باينه شي بنادرين. لا، فنان كبير. وما البنادري كي جاك بنادري كاينين شي دراري هكا واعرين انا ماليش مشكل، انا طيح حبي على اي راجل. المهم غير خدام وكيجيب بكتافو، ما عنديش مشكل. ما يكونش جالس شاد الارض وكيتسناني انا نعطيه شي حاجه. جيب ستاتي، حرام عليكم. الرجاله داخلين سوق ريسهم كتجبدوا لهم الصداع. لا حرام عليك يا جاد، نوض الاحترام بيني وبين الصواري، حرام عليك. نوض وهو خطير والله لا عرفتوه. بقاو تجبدوا في السميات. والمهم خلينا نرجع معكم للمفيد. الله يسهل عليكم، بغيت الناس غدا عندي رونديفو خصني نفيق مع 9. البارح تلاقيت ملي كنت مغديه مع اسماء خمليشي ولبنى صاحبتي وسلوى. مني نط لقيت في لاطابل اللي حدايا، لقيت واحد الفنانه اخرى مع واحد لو كوتش. واش نتوما تصدقوا علاش كتجبدوا شي ناس اللي في ديك الوقت امبوسيبل نكون كنعرفهم؟ مي بغيف. غني هو اللي باقي بلا جواز. غني مجوج بلا كوزين صاحبتي، كاين غزال غني. نو ماشي غني وصافي. ميكو تندموناش اللي كنعاودوا لكم لي زيستوار القدام. والمهم لقيت جالس في ديك لاطابل واحد الفنانه ممثله كبيره ومعاه واحد السيده. واحد السيد كنعرفو دوبي تري لونطون، ولكن ما كنعرفوش مزيان. انا كنعرف عليه كوتش، وهو اللي دار واحد المغازين سميتها نفس مغازين، سميتو يونس اليحيوي. سمعوا لي مزيان اش كنقول، والله العظيم الا غنزيد في كلامي ولا غنقص. اي جو سي كت. المهم برك، المهم اللي غيتبرهاش ما سيل فو بلي، هادشي ما كنضحكش فيه، شي سيريوس. ويونس اليحيوي ما شفتوش يمكن شي 6 سنين ولا شي 7 سنين ولا ça fait très très longtemps je ne l'ai plus recroisé. وشحال هادي كنا انا مع لي كور دو دونس اللي كندير فيهم بحال اون ثيرابي دو رير. لي كور ديالي ما كفيهمش غير الشطيح، فيهم ان بارطاج. وهو الى يو دي زيكو بان لي كور ديالي زوينين، والا كنا غنشطحوا ساعه كنصدقوا شاطحين ساعتين. الى يو دي زيكو. المهم ملي تلاقينا جو سي بور لا تلاقينا يمكن غير في الزنقه كتسالمنا. المهم وانا نلقى جالس وشافني وقال لي مايا فين غبرتي وادي. Ça fait on a fait une photo, on s'est échangé. J'ai un nouveau numéro personnel.
Ça fait oublier, tu sais quoi, غدا on a واحد les demain viens on sera في واحد l'hôtel كاين واحد un petit événement fait صغير un tout petit événement. Viens, on va parler, viens, on discute. Ah, bien évidemment, on va discuter. Elle a une collaboration, comment on peut intégrer les cours de danse d'Yali, les retraites les كيدير, parce que ouais, il est spécialiste qui les retraites, ils font de la méditation, du yoga, il fait du coaching. المهم الا عندك شي خلل في شي جهه راه غادي يعاونك باش تقاديه. مي انا ملي قلت جو في لو فوار ما ظنيتش انني غنهضر في شي حاجه اخرى من غير الخدمه. مزيان دونك فقت الصباح قاديت مسائلي، كليت غابيدمون بنانه وتميرات في الطريق ومشيت للغونديفو. لقيت سي ان بوتيت ايفينمون على واحد لا مارك، واحد البنت عندها اون مارك دو فيتمون كوير مانيفيك دايوغ مانيفيك. تنبوستيه لكم سي تري تري بول. الاثمنه ديالها زوينه. عندها ان اتولي في الرباط، دابا انا ما كنعرفهاش وما معاملاش معاها وغنشري من عندها لان لا كوب ولا كاليتي دو كوير واعره. جو فو برومي الصباح كنت غنشري من عندها اون فيست مي ما عندهاش تي بي او، ما هزاش معايا داك، وباغا نشري ليا ولبنتي الكبيره دي فيستون كوير. اي دونك ما كنتش معايا لو توتال بور دو فيست. المهم قلت لها ندوز عندك للرباط ونشوف بوتيتر طوز كو تو في لو شوغروم ديالك. مزيان. من بعد ساعه كيتلاقى لو ريغار ديالنا، ولكن ما فهمتوش. انا ما فهمتش، انا صافي زعما خصنا نهضروا زعما غير سربي. انا بيان سور انا والبنات حوت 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 ما كنتقاداش. تلاقيت بفاشن مينتي، بكينزو ترافيل، بياسمين زمامه، بمهريه الزرق، بغيتها قصبي، هادو كاملين جو لي كوني. كاتسو كوير تو افي مليكه، برافو عليك. اي لي بري ديالها من 1500 درهم حتى 5000 درهم، سا ديبون على البياسه طويله قصيره. كاينين دي شوا دي شوفوا تستاهل. انا ما كيعجبنيش سي با د لا بوب المكلخه، راه ما واخداش درهم وغنشري بفلوسي. مي توي فول. خاصكم تعرفوا اصل منازه بان كاينين شي ناس اللي يستاهلوا د لا بوبليسيتي غراتويت، لانها كتخدم مزيان، لانها كتكونساكري وقتها و دماغها باش كدير دي كرياسيون اللي انا من دوري اوطون كانفلونسوز نوريك. عجبك يا بنت الناس سيري شري، ما عجبكش ماشي كديري د لا بوب وندير الصفحه ديالي اللي ندير بها لا بوب اللي بغيت وانتي مالك. عجبك سيري شري، ما عجبكش هنينا. مسمومين ومغيارين ومحسادين، راه ماشي كلشي بالفلوس مدام. وكاينين دي شوز كو جاشيت بفلوسي، كاينين دي شوز كو جو في دو وفرحانه ومفتخره اني نشري من عندها ونعاونها. بغيف المهم كيدور كيقول لي مايا فيان اون فا بارلي، مايا يفو كون ديسكوت. ومشينا جلسنا و عرفتو الناس اللي كيقراو الكتب غادي يفهموني. كتعرفي ملي كتحلي ملي كتقراي شي كتاب وكتسالي وكتقولي عرفتيها ولا لا؟ ملي كتحلي كتاب وملي كتساليه كتلقي بانك خديتي النقعه ديال الاستفاده. واش عمركم حسيتوا الله يعطيكم السر واش فوليزي ان بو ولا والو؟ واش عمركم سو ني با لو مومون دو مابلي اي دو حسب المومون شيري تنسالي لو لايف. خرجوا علينا الزمان اللي كيعلم. دونك تو شوازي مال الكتوبه ديالك، ما اختارتيش الكتوبه اللي غيفيدوك في حياتك. انا كتوبه بدلوا لي حياتي. il y a des lectures اللي صوناوني، il y a des lectures اللي بقيت pendant ايام وانا je me remets en question. bref سيد قدامي je sais pas ce qui s'est passé، قراني وماشي قراني ديك القرايه اللي كتعرفوني نتوما واللي كيعرفوني الناس سور لي ريزو سوسيو ولا اللي كيعرفوني
او اللي كيعرفني ميم لي جون كي سون تري بروش دو موا، قرا ليا روحي، قرا ليا مي بليسور. Et au-delà de ça, ça fait très peur. واحد اش غنقول لكم، راه مني ما طحتش ليه تماك راه عنده الزهر. شتي كنت كنحس براسي عاد فهمت شنو هي ديك طاحوا وعطاهم السوارت. جيتي في واحد لا سيتوياسيون وكنقول اونفان كيلكان، اخيرا واحد السيد اللي عطاني دي ريبونس على شي حالات فيا ما كنتش فاهماهم، ما كنتش عارفاهم منين جايين. دي زيتا دام اللي ما كنتش عارفاهم منين جايين. هاد الحرقه اللي عندي على المشاكل في لا سوسيتي ديالنا عاد عرفتهم منين جايين. جبونس ساعتين وحنا كونيكتي، واحد لي زيموسيون، واحد لا كونيكسيون. السيد كيقرا لك روحك او دولا دو سيرفو. لا ماشي السماوي، شي التخربيق، سي بوكو بلوس كو سا. واش تقدروا الناس اللي ما فهمونيش اش كنقول، من حقكم انكم تفهموا. كاين واحد الناس عندهم واحد القدره، كاين واحد نوع الناس ربي كيصيفطهم للكره الارضيه باش كيشرحوا لك شي حوايج اللي كتكوني شاكه فيهم. شوفوا جو كوني بوكو دو كوتش، عندي دي زامي كوتش اللي بالفرحه تاع اليوم يبقاو معايا حتى العشيه كامله، ماشي مشكل. Je les adore tous mes amis coach. هاد السيد il est au-delà d'un coach. راه شوفوا راه ما مخلصني، ما فراسوش غندوي عليه، ما عاطيني وما غيعطيني وما مستافده والو، ولكن إلا j'ai eu des réponses في une séance وبرت وقلت ها علاش كنت كنقلبكم ريبونس. وي إلا غيزون. عرفتي ما عرفتش كيفاش نوصل لكم هاد ليكسبيريونس اللي عشت اليوم. نو ماشي بحال هشام اللي ديفيرون. هشام بالبشر سي ان نوم سي ان كوتش اكسيبسيونيل، سي ان كوتش. الا كنتي باغا تفيقي من النعاس ولا كنتي مازال ما بغيتيش تفهمي، هشام بالبشر غيفيق طاسيلتك من الجدر. وي غادي يعطيك فاس في وجهك. يلا نوضي تقعدي. لا يونس سي تري ديفيرون. C'est une expérience à faire au moins une fois dans sa vie. بقى فيا قسما بالله. شوفوا اللي كيعرفني مزيان راه غتحسوا بقى فيا كون جون بارل كنحس بالترعيده بلي فيبراسيون ديال داكشي اللي وقع باقي لاصقين فيا. مره في حياتكم فيت سيت اكسبيريونس لا كل الوقت اللي غيتكتب ليه، ماشي فهمني راسي، لا لقاني فاهمه راسي. سي اودلات كاينين شي حوايج ما نقدرش نقول لكم. مسائل روحانيه، ماشي سماوي، شي حوايج روحانيه في روحنا. دي بليسور اللي كنجيبوهم معانا ما كتكونيش عارفاهم منين جبتيهم، غيشرحهم لك. عاد après bien sûr il faut travailler. انا بعدا je dois travailler, je dois purifier les énergies ديالي. نتوما باسكو كنشرب لي انرجي ديال الناس اللي كنتلاقى بهم. دابا انا je transmets beaucoup d'énergie وكنعطي الانرجي الزوينه حتى كنتهلك في الانرجي ديالي. وهادشي اللي كيوقع في لي كور دو دانس. ملي كنسالي ان كور دو دانس الناس كيمشيو ناشطين فرحانين وانا كنكون هeureuse ولكن تري فاتيغي très fatiguée. عرفتو ماشي سما ماركي.
عرفتوا شي حوايج راه عارفاهم غير انا ودي شوز اللي encore une fois حاسه بهم في روحي ماشي في الجسد ديالي شي حوايج في الروح ديالي au-delà des problèmes d'enfance au-delà de ça c'est plus loin que ça mais il faut être شوف راسكم c'est très très dur hein. c'est très très dur عرفتوا جبت لي واحد البلان اللي انا كنت عاودت ليا شي حاجه في الجدوره ديالي بلا ما نعاود لكم هادشي لان ما كاين ما غيفهمش بوكو ما غيفهموش ولكن لقى ليا ان سكري انسيسترال في قبيلتنا شافوا سي ان سكري انسيسترال في القبيله ديالنا حيت نعاودوا ليا هادشي الوالد الله يرحمه و لا كوزين ديال اون كوزين ا مون بير اللي كانت كتمشي امها وجداها كانوا كيمشيو للقبيله اللي ديال جدودي وكانت شي حاجه تري تري سبيريتويل وكتبقى مجروره معاك كنتوارثوها ماشي شواف راه سي اودلا تصانيري شحال محدودين في عقلكم سي با ان فوايون نو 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 سي ان كوتش قارئ الروح نو سي ريدكتور ناري السيد ويتعرف يمكن راه خرجت عليه انا بهاد لو لايف جبد ليا ان سكري انسيسترال اللي حنا كنتوارثوه وانا ما كنتش باغيه نطيق في ان سكري انسيسترال عندنا حنا من قبيلتنا من جدودنا كان كيعاودها ليا مون بير نعطيكم غير ان اكزومبل حنا في لا فامي ديال جدي معروفين في لا تريبو ديالنا كيربيو الحناش والوالد ديالي كان كيقول لي جداك وخوالاتي ان تروك كوم سا راه كانت معطياهم المهم بغاف هادشي ما بغيتش نهضر فيه لان كاين اللي ما كيتيقش في هادشي وانا ما كنتش باغا نطيق وكنقول هضره مخربقه لا شفت الهضره زوريه وداكشي ما كاينش هادشي كنقول لكم سي اودلا د سا لي بوفي للاسف كاين اللي فهم كاين اللي عارف الهضره فين غادا امين لا سو هنا نو حبيبه جو سي كي بوكو دو جون كي كومبرين هضرتي فين غادا و سينو ما كنت غنهضر معاكم غير للاسف كاينه واحد الناس اللي يسحب لهم هادشي شعوذه سنا غيان افوا اي جبد لي واحد طوسي غابر وكنت دفنته في قلبي وقلت زعما انا غنحط جي بري فوتو معاه وغنبوستيه لكم وما كنظنش بان غيتشد لكم بسهوله ما كنظنش باسكو سون فو كاريمون دو سا انا جو تروف يمكن من ظهري ومن سعدي لانني انا كيجوني دي بيريود وكيجوني دي كنضارب انا ونفسي انا وروحي كنضارب واحد شويه عرفتي c'était très dur à entendre c'était très très dur à entendre exactement oui ma chérie ça aide à résoudre شي ملي كتفهمي quand tu as des réponses parce que انا كانوا عندي شكوك بعض المرات ما نكذبش عليكم كيوقعوا لي شي حوايج جي دي زامي اللي كيتبعوني ou je dis des choses qui sont vraies واخا ما كنكونش كنعرف بنادم et ça m'a créé beaucoup de problèmes كاينين شي بنات اليوم الا كنت مكونيكتيه مع روحي كنجيب لهم الدواسه لاصقين غير جو مو كونسونطر où j'arrive à lire, où j'arrive à ressentir certaines choses qui sont très graves et qui s'avèrent après être vraies. وبعد المرات كنقول اغيت شو كنقول واش اغيت صاحبتي راه قلتي ليها البلان الفلاني وصدق بصح
احساسي كنتكونسونطرا مع لا بيرسون اي ça dépasse فوق من لانتويسيون. برافو عليك سيلا. ça dépasse لانتويسيون. هذيك لانتويسيون ديالي واعره، هذيك ما بقيتش كنشك فيها كاع، لانها ديما ما كتغدرنيش لانتويسيون ديالي، ولكن لا كنتكونسونطرا. وعاد ملي كنبغي كنحلم كنقول يا ربي، المهم كندير دعيوات ديالي وكنقول جو فافوار اون ريبونس، وكنحلم وكنجيب داكشي لاصق. عمري ما قلت لكم هادشي، ولكن انا قلتها لكم. وشحال هادي ما غرامير الله يرحمها كانت كتقول لي بنيتي حنا راه عندنا هاد لو دون هذا، وما كنتش كنبغي نطيق، وهادشي كيتوارث. نو البنات هادشي كيتوارث. وي السيد عشي نشف ليا حلقي، وحتى كنسى هادشي، كنقول مي كي لاس طومبي صافي، وكنلقى بان كنجيب دواصه ما فيهم ما غير انا مي اموا ديرنييرمون جا كيعاود ليا، وعرفتي حسيت بواحد لا كونيكسيون، قلت ليه حبس اللي كاين السيد كرم في بلاصتو. Je sais pas est-ce que c'est bien de raconter ça sur les réseaux sociaux, mais j'assume. Et je suis fière d'avoir un don. Je suis fière d'avoir une histoire, جايباها معايا, une histoire ancestrale اللي ورثتها. Et je dois en être fière بصراحة. فراسكم عرفتي منين كنت صغيرة، وحق الله العظيم صغيرة 12 عام 13 عام، كنت كنحلم شي حلمات. مثلا بعدا وليت فين ما نحلم براسي كناكل كسكسو، الغد ليه كيموت شي حد، كيجيني خبر مات شي حد قسما بالله. وماما قالت لي زعما في لا فامي، قالت لي الا حلمتي بكسكسو راه غيموت، وديما كتوقع. قبل ما نسمع بخبر الموت شي واحد كنحلم براسي كنلقم. نعطيكم ان اكزومبل ان بو بانال، mais c'est l'une des choses que je reconnais. ملي كنحلم براسي كناكل كسكسو عارفه غادي نسمع الموت وكنسمع. وي حنان ماد عندك الحق. ليستوار ديال لي سيربون بلا ما نعاودها لكم، لان مني السيد جبد ليا قال لي جو فوا دي سيربون صافي تحشوا ليا ركابي. وهذه ديال لي سيربون كنقول لكم راه قديمه ليستوار. الوالد ديالي قال لي كانوا عماماتو ولا ما عرفت خوالاتو، جو مو رابيل بلو، خصني نسول الناس د لا فامي كيربيو الحناش في لا فامي. القبيله ديالنا معروفين بالعيالات، و سي اون تريبو د العيالات. Je ne suis pas ce que je suis aujourd'hui par hasard. Ce n'est pas un hasard. السلسله ديالي من لو كونطوار دارجون، كتبي لو كونطوار بي سي او ام بي تي او اي ار دي apostrophe ا ار جي او ان تي، وغتلقاها. انا غنبوستها لكم من بعد. كاينه واحد الحاجه سميتها البركه، كاينه واحد الحاجه سي فري يفو يكروار سي ريال. لا لولا سي با كون ريف، نو لا فامي ديالي c'est-à-dire لا تريبو ديالنا هادشي كامل كنقول لك راه قديم بزاف، معروفين العيالات بلا فورس ديالهم، كيربيو الحناش وكيخافوا منهم في لا تريبو. وهادشي عاودوا ليا مون بير، اقسم بالله والله مون بير كان كيعاود لي هادشي، وما ماشي ما كنبغيش نطيق، كنقول زعما سي تشيب سي نول. هادشي كيتوارث لي زامي. Exactement. Ou si j'ai rencontré Jaf Tariq Younes
سو ني با ان هازار. راه ما كايناش شي حاجه سميتها لو هازار، سا نيكزيست با، ديروها في بالكم. ما كايناش شي حاجه سميتها لو هازار. ربي بغاني نتلاقى به ويقول لي شي داكشي اللي نسيتي وداكشي اللي بغيتي ما تطيقيش وبغيتي صافي تبقاي غاده، انوضي بنيتي هادشي راه كاين. وها لا بروف وانا غنقول لك اش كاين. ما كاينش لو هازار. عارفوا بان اي حاجه، اي استوار، اي انسان تلاقيتو به في حياتكم ماشي غاكك، واخا يضركم شي حتى في لي زيستوار ديغولاس، سي اون لوسون دو في، وغتعلمي منها وغتربي بها. وباش انا في الصباح نمشي مع 12 لان رونديفو وما متاكداش، يعني كان ممكن نقولوا حتى العشيه ونهضروا، لا مشيت هكاك ما ناقشتش اصول شرف. يقول لكم نط 9:30 جيتي دوبو، العشرة ونص انا صافي لبست ساليت ماكيت خارجه. وانا لا انا ولا نتوما il faut croire les messages du divin. ولو ديفان بما انه ما يقدرش يهبط يقولهم لك، يجي يقول لك اختي عرفتي شنو راه لك نو، il envoie des gens spéciaux، دي جون عندهم واحد الحساسيه، عندهم واحد كيكونوا دي جون سبيسيو. الا عندك الزهر كتلاقي بهم في طريقك وكيجوك من الاخر. et ça a été très très dur de confronter la réalité بقباحتي وبتصارتي وبشخصيتي، باش تجبد لك شي حاجه اللي ما يمكنش يكون شي واحد عارفها. انا وكنت نسيتها، انا وكنت داك الشيء صافي ما لحتو ما مورايا جوله ميم، ما كاينش لو سوجي نو ترين ميم با، زعما كاين فواحد الخانه صغيره في راسي حتى فكرني. عرفتي ملي قال لي فوالا شوفي راه هاد مريم ولا هاد مايا اللي راه سو ني با بور ريان كتي كوم سا، راه فات راه كاينه اون هيستوار، راه فوق من الحساسات سا لي زامي، سي بوكو بلوس كو سا. عرفتو واحد النهار كانوا كيوقعوا ليا شي حوايج مع الناس، وهادشي كيوقع ليا في لي كور. الوغ ان شاء الله شي نهار فوزوغي لوكازيون شي مره ندير ان ديبا افيك مي زيليف مي دونسوز، العيالات بعقلهم، مزوجات، والدات، محتجبات، غير محتجبات، من جميع الفئات. كيوقع ليا معاهم دي كونيكسيون. شحال من وحده كتدخل مع الباب كنكون عرفت اش وقع ليها وكندير لها براسي غير بلا ما تهضر. وعمري ما هضرت لكم في هادشي، ولكن هادشي كاين، سي فري جو سوي كوم سا. الا كتحسوا دابا تخيلوا شحال نتوما كتقول لي ما هي الانرجي بوزيتيف ودير الانرجي ديالي هكا، راه ماشي كنت شاكه علاش، ولكن عاد عرفت الجدر منين جاي. aujourd'hui grâce لهاد السيد بردني داكشي اللي كنت شاكه فيه. وعاد كوم سي ان كوتش، ما كتحسيش بان كيخدم بواحد لا مانيير عمري ما شفت شي كوتش. نعاود نقول الى اسوسي قرايه الروح مع قرايه المخ، مع قرايه لا جيستويل ديالك، مع قرايه الجسد ديالك. وي سي arrivé aujourd'hui. زعما
تزوجي بيه لاباس. لا السيد مجوج عنده ولاد واش كتخربقي؟ Mimi, oui, bah c'est ça. Même Anna, j'ai le troisième œil qui est très développé, avec toute modestie. Mon troisième œil est super développé. Dès que j'ai toujours la capacité de lire les gens, في الخدمة, partout. Là, non, il est beaucoup plus fort que ça. اللي بنادم باقي قديم دارلك الطلاميس دارك تفو خويا. خويا الله يرضي عليك، الله يرضي عليك، راه كنهضروا على واحد النيفو بعيد. هذا sa femme ne peut jamais rien lui cacher, ça c'est sûr. لا لا الله يعطيكم الستر. الناس اللي ما فهموش الموضوع وباقيين كيهضروا على السماوي راه حشومه حشومه. فو ديغرادي ولا فو تصغروا الموضوع لهاد الدرجه. حشومه. اوكي اسامه. على ايد خصني الناس خصني نخمم في هادشي كامل. ما يتي heureuse, je suis très heureuse, je suis une femme épanouie في هاد لا بيريود اللي انا فيها depuis نقولك depuis mes 33 ans comme jamais j'étais épanouie. ماشي علم الروحانيات au delà de ça. Style up degré, ah je te crois. مازال ما وصلتش تفهموا. Je connais tous les coachs زوينين د المغرب على الراس والعين. ils sont parfaits, ils ont sauvé des gens. هاد السيد est différent. je t'expliquerai lundi ليلى حتى نهار التنين نعاود لك. اثر فيا بزاف باش نتاثر انا بشي حد، باش نتاثر بون سيونس دو ما عرفتش باش غنسميها. je suis bouleversée. علال غزال، علال بناني مانيفيك. سي ان كوتش اكستراوردينير مي ماشي بحال يونس. شوفي جمعوا لي كوتش كاملين راه واعرين. كنقول لكم يفو بعدا نقول لكم شاكان دو نو خاص يكون عنده ان كوتش في حياته. داكوغ كل واحد فينا خاصو ان كوتش دو في معاه فين ما تروني فين ما تخرب. خاصك بسيكولوج كوتش، لان البسيكولوج كيخدم لك على واحد النطاق والكوتش غيخدم معاك في واحد النطاق. باش يلاه تقدري تعيشي في هذا اللاغ اللي حنا عايشين فيه بلا ما تحاول ما تسطيش في هذا الوقت. خاصك معاك بسيكولوج اي كوتش. فهموني، هادو خاصهم يكونوا معاك في حياتك. داكوغ دونك لي كوتش كاملين مهمين. هاد السيد هذا اي ديفيرون. عرفتو كل حد كون درت شي لايف ولا شي حاجه كنتو ما عرفتش. Je n'ai jamais été bouleversée. Ça fait, vous avez trouvé des réponses à des questions existentielles, c'est magnifique, oui. عرفتي شنو كتوصلي كتلقاي اجوبه. كيدوي على تنظيف الشاكرات وداكشي ضروري ضروري هادشي كله داخل. مي اون نا با عاوتاني سي اودلا. ياك ها هي ليلى قالت لك يونس الحياوي.
نخليكم من بعد مسكين ما غيفهم والو، غيلقى تزاد غيلقى عنده لي زابوني ولي ميساج. من الحاصل سيروا تنعسوا. انا غنحاول نعس لان دابا ملي غنجي نعس عاد غنتفكر بلي ديتاي toutes les phrases qu'on a échangées, toute cette connexion qui était قاصحة. je vous aime. تهلاو في راسكم. ضحكنا في الديبي دو لايف بزاف. c'était très très drôle, ça a été vraiment très très drôle. ما تنساوش خذوا دابا هذه خذوها نصيحه، حيت انا ما كنبغيش نعطي النصائح، انا كان encore une fois je partage des expériences وكل ياخذهم بطريقته. خليهم هكا في واحد الخانه في راسك وشوفي تقدر تصلح لك او ما تصلح لكش. ولكن دابا غنعطيكم نصيحه، الا بغيتو ما تفليباوش، وإلا بغيتو تكملوا مسار الحياة ديالكم بلا لونفي دو tout arrêter de temps à autre، ضروري ما تشدي معاك في طريقك un bon psychologue et un bon coach. Sinon, vous aurez toujours tendance à vous égarer et à patauger de temps à autre, et c'est très dur. On mérite tous d'avoir une vie équilibrée. On peut. C'est faisable. Ça se travaille. Je le dis même pour moi-même. Il y a des moments où ça va bien, il y a des moments où ça va pas. في les moments où ça va pas, خاص يكون عندك الكوتش ديالك والبسيكولوج ديالك حاضرين ناظرين.